واخيرا البنات غادي نخرجوا. قولوا لي مبروك بعد معاناة طويلة، رمضان كامل وقبل رمضان ومورا رمضان، اول مرة غادي نخرجوا انا وعبد الحليم وسندس واحد الخرجه زعما مجموعة، زعما الخريجه ماشي السخره ولا ما عندك شي غرض، المهم خريجة. المهم كما كتشوفوا بدينا لكم من هنايا، شوفوا تبارك الله parquet كيفاش تنور، شوفوا الشجار كيفاش رجعوا واعرين خضر. المهم داكشي بلا ما نقول لكم. ها سندس يلا قولهم bye bye. bye bye. اللي بدنا الفلوس صوت الحنون وعمو عطاني الفلوس نجيونها عاد كليتو. ايوا هنا حبابي عاد نقول لكم السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو هذا، الله يحفظكم ليلي والله يخليكم ليلي، وشكرا بزاف على الدعم ديالكم. وهنا كنقول حتى لخواتنا الجزائريين لهلا يخطيكم، مرحبا بكم عندي، شرف ليا والله. تبارك الله شحال من جزائرية تواصلت معايا وشحال، المهم زعما استسمح ما كنتش كنقدم لكم التحية، دابا يسحاب لي ما كيتفرجوا فيا المغاربة، هذا علاش فكنقول لكم احبابي مرحبا والف مرحبا، شرف ليا وقبلوا عليا، وتحية لكل واحد كيتبعني سواء مغاربة سواء جزائريين سواء الناس ديالنا المغاربة خارج ارض الوطن. المهم تحية لكم كاملين سواء الناس اللي داخل ارض الوطن او خارج ارض الوطن. فهنا احبابي غادي نقول لكم شوفوا لي الفرحة سندس، سندس ملي كتخرج شوفوا عرفتي ماشي فرحانة، الا قلت لكم فرحانة فهاد الكلمة قليله في حقها، يعني كطير شي حاجة كطير بالفرحه. المهم ما علينا، تبعوا الفيديو حبابي حتى الاخر. المهم تبعوا الفيديو نشوفوا عبد الحليم شنو اللي عايسخيه الله، فين عايسخيوه رجليه وفين عايسخيه جيبو. المهم هنايا كنا وصلنا لحومه الشوك، فهنايا كان اذن العصر، يعني حنا خرجنا قبل العصر نتوما عارفين باش يلاه صافي. هنايا كان عبد الحليم كيصلي، حنا كنستناو انا وسندس. هنا لحق عليا خاي ولوسي حيتاش خليناهم في الدار، قالوا ضروري يخرجوا يضربوا معنا شي دويره حتى هما. ايوا صافي قلنا لهم مرحبا بكم. صافي هنا كيلعبوا مع سندس عاجبهم الحال. شنو كنت غنقول لكم، اما الجو البنات ما يحتاجش نهضر، الجو عيد الخروج الصراحة مزيون والله العظيم. شنو كنت غنقول لكم واحد اخر. صافي سندس هنا عجبهم الحال، صافي هما كانوا غيكملوا لي واقيلا العشية هنايا. شوفوا لي على حلاوة، شوفوا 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 عرفتي عطير بالفرحه. المهم من بعد تبعوا الفيديو ان شاء الله، باقي تشوفوا بزاف الاحداث في هذا الفيديو هذا، فلهذا كنقول لكم تبعوا الفيديو. شنو كنت غنقول لكم واحد اخر، انا كنسى ما ديوش عليا. فهنا جا هاد خاي ولوسي قال لك اودي ما نعرف خصهم يخرجوا الماء، عرفتوا الماء اللي كتجبرهم في هذا، ما عرفتش واش زعما هما للشرب ما صالحينش للشرب، ولكن علاش الله اعلم. عرفتي شحال بقاو كيدابزوا مع ديك الماء، والله الله يا ربي، وعرفتي شحال وما نعرف شحال وساعة وهما كيرونوا. شوفوا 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 شوفوا. المهم فانا بغيت زعما نشارك معكم الاحداث ب les détails بلاتي عليكم باش تفهموا. المهم هنايا البنات كنا صافي جينا نطلعوا في الطرامبيه، كانت الطرامبيه وقفت على هذا، من بعد ما رجعناش طلعنا فيها الدحاس بزاف، دحاس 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 والمدابزه مدابزه من الفوق. المهم شحال نقول لكم عا خليها على الله وصافي. فكان جا هاد سبرينتي هادو ملي كيديو بلايص يعني صافي وطلعنا معاه صافي بزز منك خصك تطلع معاه، يعني ما عندكش كيفاش. الطرامبيات قلالين مرة كيجيو عامرين. المهم زعما المشية جات لنا فيه زعما مزيونه هاد المرة زعما بلا كذوب. ايوا صافي حيتاش المهم انا عملوا لي بلاصة، والمهم زعما مشينا بلا ما نقول لكم. فهنا نزلنا قبل من هيلطون شوية حيتاش المهم ما يقدرش واقيلا ينزل حدا الشراطي، فهنا كنا نزلنا صافي. هنا نزلنا وكان منظركم بلاتي عليكم. المهم البنات هذا الفيديو هذا تحت طلب بزاف الناس اللي في البوادي هيدا، قالوا لي اميمة صافي زعما ورينا هيدا ملي تخرج، ورينا هيدا مدينة صورنا بلاتي، كنبغيو زعما نتمنظروا معاك بلاتي علينا بحال اللي كاننا معاك. فلهذا كنصور لكم هذا الفيديو باش تفرجوا بلاتي عليكم بلا زربه بلا حتى شي حاجة. وتحية لكم كاملين، يعني كيف ما بغيتوا الانواع الفيديوهات فمرحبا. زعما الطبخ هادي مرة نعمل لكم الطبخ، مرة الخروج، مرة mini vlog ات، المهم كل مرة وشني غندير لكم. المهم غير هو زعما شوية الصبر، كل نهار ان شاء الله يكون تنوع في الفيديوهات. والناس المحبين الطبخ هيدا وداك الشيء بسيط وداك الشيء الدراوش، كنقول لكم استناو باقي مجيد الخير ان شاء الله. زعما كل حاجة ما يمكنش حنا دائما عجبرنا في الطبخ يوميا اولا دائما خارجين، فلهذا داك الشيء اللي كنعملوه في حياتنا كاملين فكنبغيو نشاركوه معكم. يعني كل نهار ونهارو. فهنا المهم ما بغاوش يدخلوا هنايا الهيلتون، قلت لهم ضروري ندخلوا وصافي، ودخلتهم زعما بزز منه. فهنا كنجبر الطونوبيل يا اختي، سمعوا عندهم هنايا شنو اسمه واحد المسابقة. 500 درهم تجيب ال ticket ديالك وتفولو les pages انستغرام، ماشي ضروري magasin واحد، يقدر يكون plusieurs magasins. تجيب ال ticket، تعمر واحد les coordonnées وتشارك معنا. هنا البنات كما كتشوفوا، شوف ديك الطونوبيل يعني مسابقه، قلت ضروري نسقسيها، قلت والله حتى نسقسيها. قالوا لي اجي، قلت لهم والله حتى نسقسيها، شنو غنخسر؟ كنصور فيديو، وحتى الناس بغيت نبارطاجي معاهم هادشي، الناس اللي عندهم الامكانيات باش يتسخروا من هيلتون. المهم هنا بعدا سندس شافت هذا همبرجر وسخفت هنايا. المهم السيدة فيها الجوع، ما علينا. سندس ملي كتشوف شي حاجة كتشهى. فهنا غنكمل لكم على داكشي اللي بدينا. قلت لكم البنات عاملين مسابقة يعني الناس اللي كيتسخروا هنايا من هيلتون، اللي وصل ال ticket ديالو 500 درهم، الناس اللي غيتسخروا 500 درهم. المهم زعما المهم اقصى حد زعما اصغر حد يعني 500 درهم، عندهم مسابقة على 500 درهم. الا تسخرتي عندهم من هنايا 500 درهم كتجي لعند السيدة اللي في الباب، عند السيدة اللي في الباب، وكتعطيها ال ticket ديالك وصافي، وكتضيفو مع ديك التيكيات. شفتوا ديك الصندوق كيفاش كان عامر عندها بشنو اسمو، ايوا انتينا وزهرك يا اختي. شحال نقول لك، كنبارك لهاد السيدة ولا لهاد السيد اللي غيربح من دابا 500 درهم يا اختي. الطونوبيل تبارك الله وما شاء الله، اللهم بارك يا ربي ورزقنا حنايا حتى حنا زعما شي حاجة بحال هيدا، يا شحال كتجي حلوة الصراحة باش تربح في شي مسابقة، شي حاجة واعرة والله. ايوا صافي، شنو كنت غنقول لكم واحد اخر، ما اشهار ما والو البنات، باش تكونوا في علمكم والله غير كنصور جبرتها. قلت لها زعما ما عنديش مشكل، قلت لها انا غنصور صافي صورت. ايوا صافي، زعما الناس اللي عندهم الامكانيات يتسخروا من هيلتون، اما حنايا نتسخروا اختي dépannage والجوطيه والمواحل على قد الحال، بلا كذوب بلا نفاق، يعني حنا ماشي هيلتون والقيصريات الكبار وزيد وزيد. ايوا صافي، لا يكلف الله نفسا الا وسعها، والانسان يمشي على قد جيبو، ما علينا. صافي كنا هنايا ضربنا دويره، قلت له عبد الحليم ضروري نضربوا شي دويره هيدا ونصور للناس هيدا باش يتمنظروا. اما سندس ما يحتاجش نقول لكم، كنقول الحمد لله يا ربي، هي ملي كتجيش ما كتجيش فيها شي طيحه، ما يحتاجش نقول لكم، راه اسكت وصافي. المهم هنايا صافي بنات، هنايا كنوري لكم من يضرها. تشوف باقي عندهم هنايا رمضان داكشي النجوم وهادي شي مزيون صراحة، غزال يا بنت والله. الا الصراحة انا ملي كنبقى في الدار بزاف كيكون قريب يلصقني الاكتئاب، فكنقول الحمد لله زعما ساعة ساعة زعما ملي كنخرج صافي كنحيد عليا الطاقة السلبية. ما كرهتش زعما نخرج غير 2 المرات في السيمانة 3، ولكن الغالب الله في هاد الساعة. المهم ما علينا، يعني ما عبد الحليم خدام ما يمكنش كيخدم معاه كيجلس على السبت، فسبع المستحيلات انك تخرج الا كانت استخرى شي لعيبة هيدا وصافي. فهنا جينا لهاد القفص يا اختي، ها القفص الذهبي يا بنات، عاد تزوجوا مع راسكم صراحة هاد القفص مزيون. ايوا صافي سندس مبغاتش تتصور معايا نهائيا، عييت نجر فيها والو. هنا البنات صافي كملنا البلايا. المهم البنات شوف هاد الفيديو راه جا طويل بزاف، فلهذا قسمته الى جزئين، كاين الجزء الاول وكاين الجزء الثاني. فالجزء الثاني عامر بالاحداث، ما عرفتش كيفاش غنقول لكم، واعر واعر. المهم فيه بزاف الحوايج، فيه شي حوايج كيقلقوا وشي حوايج كيفرحوا، المهم داكشي مخلط. المهم بلا ما نقول لكم هنا يا بنات غادي نقول لكم، هنا غنعرف الناس اللي كيتفرجوا في فيديوهات ديالي كاملين زعما من الاول حتى الاخر. فهنا كنقول لكم الله يجازيكم بالخير لما دعيو مع واحد السيدة تواصلت معنا، نخلي لكم commentaire هنايا. المهم عندها واحد المدرسة بغات تقبل فيها، فكتقول لكم دعيو معها دعوه غريب 40 غريب مستجابة، الله يسهل عليكم يا رحمن ويا رحيم ويا قدير. فدعوا معها ما تخسروا والو، ولكم ملك يقول في السماء ولكم بالمثل، يعني دعوا معها ما تخسروا والو. هي كل ما جبرتكم شي في les commentaires الناس ظريفين والله عمرها سلعه، ما تقولش يقول الناس اللي كيتبعوك يدعيو معايا، يعني كون كان شافتكم قباحين اولا في les commentaires ما المهم بلا ما نقول لكم ما تقولش يدعيو معايا. فكنقول لكم الله يجازيكم بالخير لما دعيو معاك، كيعجبني اذا تكون القناة متنوعة، حنا ندعيو مع بعضنا زعما يكون ديك الجو عائلي، شي كيدعي مع شي، اليوم مع ندعيو مع هاد السيدة، غدا ولا بعدو ندعيو معاك نتينا والى وهي ماشية، يعني ما كتعرفش الخير او السبب فين هو. فالله يجازيكم بالخير ما تخسروا والو، كتبوا لها في les commentaires الله يسهل الامور يا ربي عاجلا غير اجلا، والله يسهل لك الامور اختي مثل سرعة الضوء يا رحمن يا رحيم يا قادر. هادشي اللي نقدر نقول لكم وصافي. هنايا البنات صافي سندس كان شرات، المهم صافي تسقطت على هاد الحليوه، قلت لك زعما ما خصني، فكنشراها لا خاي. وهنا ما بغاتش يتقسم معنا، فنخلي لكم الصوت ديال الفيديو نسمعوه شوية نعيشكم معاه. شو قسمت لنا هذه بجوج، هاد الحلوة هادي. فشفتوها بنات، يعني العائلة مسكينه شحال عاطيه لنا 4 ل1، واحد الحليوه قسمتها لنا بجوج وحيده. عرفتي سندس ملي كتكون شي حاجة عاجبها فوق القياس، فانتينا المسعوده ولا المسعود الا دوقتك واحد شوية، يعني الا كانت شي حاجة كتاكلها دائما فغتعطيك عادي. ايوا وصافي. هنايا شوف سندس سكوت ماما كنمونطي. شوف هنايا بنات، شوف سندس كيفاش شابره فيا شابره. المهم كتبغي شي بعض المرات نشبر لها في يدها، كتشبر فيا هيداك وعينها كيدوروا، كتسارى مسكينه زعما كتسارى بالعوينات ديالها. صافي فكملنا هنايا. المهم غنكملوا لواحد البلاصة، فخليكم تكتشفوا راسكم زعما بلا ما نحرق لكم الاحداث. فالمهم باقي بزاف الاحداث، فلهذا البنات ما نقدرش نحط لكم فيديو طويل، يعني غادي يجيكم ممل. فانا اليوم كنحس براسي حطيت لكم فيديو ماشي طويل وصافي، واخا المهم في 11 دقيقة. كاين اللي تبارك الله كيحط فيه نص ساعة، نص ساعة 20 دقيقة. ولكن المهم تلاقاو فيديو اللي ماشي ان شاء الله يا ربي في الجزء الثاني. وكنقول لكم شكرا بزاف لهلا يخطيكم على الدعم ديالكم، كنحماق عليكم. السلام عليكم.